الدول اللي كتبيع الادوية في العالم كنسبة وتناسب هي المغرب. ادوية كتشرى بالسنتيمات كتباع لنا حنا بمئات الدراهم. vrai الدري، والله تا vrai. ما كاينش شي دواء كيدخل المغرب ما كيضروش fois 10 fois 20. وشدوا هذوك الدويان وكتبوهم في جوجل وشوفوا، ديروا recherche، شوفوا بشحال كيتباعوا برا من البلاد اللي صانعاهم وصيفطوها برا. واخا تكوني زايدة 50% على داك الدواء اللي جا، ما غاش تبيع بنفس الثمن. راه كتلقى دواء ديال 300 درهم كيتباع هنا ب 1500 درهم. ال logique ما كاينش. كيفاش هذا الشيء؟ هذا راه ماشي هامش الربح، هذا راه شارع الربح. راك رابح بزاف، راك ماشي ربحتي بالضعف، راك ربحتي بالاضعاف. وهاد الربح الاضعاف خاصك ديرها اضعاف من الربح. وهذا الشيء اللي بغيتي تربح بزاف، شي مواطن عندهم الدخل الفردي مرتفع، الناتج الداخلي الخام مرتفع. حنا شباب، اغلب فينا حنا هنايا وحال هذيك المنحه لو كان كياخذها، لو كان التعليم سمح لي انه يكمل الدراسة ديالو ويوصل المسار الدراسي اللي يخول لي انه ياخذ المنحه، ما كياخذ شي حاجة اللي تكفيه هو، اللي تكفي والديه. والله الا مشكلة الدراري كبيرة. ما جوش الدراري يخرجوا يراكك، باش نكونوا واقعيين، ما جوش يخرجوا يراكك. هادشي هذا كان c'est bien dommage، كان خاصو يتبدل شحال هذا، ماشي حتى لدابا، ماشي تيخرج بنادم. نعم، ملي كتشوف اصاحبي الدواء كيتباع ب 6000 درهم، 3000 درهم، هو اصلا في البلاد اللي مصانعه ولا هذا ما ساوي حتى 30 دولار، 30 سميتو 30 اورو، وتتباعنا ب 3000 درهم، راه ما يمكنش. الله صحة. ومشكلة عرفت شنو؟ ضرب جوج حوايج اللي هما اهم الاعمدة ديال الدوله، ضرب الصحة وضرب التعليم. واش عرفتي ضربتي انت ولا ما عرفتيش؟ صافي، ضربتي الدولة من التحت، شي la fondation تاع الدولة ضربتيها ليها انت. ضرب لها الصحة وضرب لها التعليم. اللي مرض يموت، واللي ما قراش غيبقى ما قاريش، صافي. شكون اللي غادي على من الدولة غادي تعول؟ الدراري تاع اللي غادي تكبرهم وتقريهم ويكونوا عقلانيين ويكونوا هذا، فينا هما؟ ما عطيتها حتى شي حاجه. يعني تيبقى الدراري، نسبه تاع الدراري تتقاتل على راسها، كتقرا في الدار، كتقرا هذا، فاش كتكبر كدير auto-formation، كتقرا شي حاجة اللي غادي تفيدها، وتيخرجوا السلام عليكم، خرج على برا، سير سير. اللي ما عندوش راه كيحرق للاسف، اللي عنده راه كيخرج على برا كيقرا، ما عنده ما يدير هنايا. ما تقول لك هجرة الادمغه، الا انت خليتي شي ادمغه هنا تقرا، تبقى هي تقلد تدوي على هجرة الادمغه. خليتي شي ادمغه تقرا لك انت هنا بعدا، وفرتي لها شي حاجة تقرا هنا بعدا.